السلام عليكم. كيفاش شي ناس كيبانوا واثقين عارفين شنو باغيين، والاخرين دايرين بحال تايهين، نفس البلاد نفس الظروف ولكن العقول مختلفة. السؤال واش النجاح حظ ولا واش كاين شي حاجة خاصك تبنيها في راسك؟ حقيقة اللي ما كيهدرش عليها بزاف الناس هي اللي مبناش راسو الدنيا غادي تبني على حسابها. ما الحقيقة ديال تبني راسك؟ تبني راسك ماشي تكون غني ولا تقرا بزاف ولا تكون ذكي بالفطره. تبني راسك يعني كيفاش كتفكر، كيفاش كتشوف راسك، وكيفاش كتعامل مع الفشل، الوقت والناس. راسك المشروع الوحيد اللي ما خدمتيش عليه غادي يتحطم مع الوقت. المرحلة الاولى، الوعي. اول خطوة باش تبني راسك هي تفيق من العادات اللي دايرة بلا وعي، الافكار اللي ورثتيها بلا ما تسول، مقارنات اللي كتدمرك. سول راسك: علاش كنفيق كل نهار؟ شنو الهدف ديالي؟ واش هاد الحياة اللي عايش هي اختياري ولا غير تعودت عليها؟ الوعي مؤلم ولكن الجهل كيقتل ببطء. المرحلة الثانيه، التحكم بالافكار. راسك بحال الدار، الا خليت باب محلول اي فكرة تقدر تدخل. المشكل بزاف الناس كيامنوا باي فكرة دازت بالهم، ولكن الحقيقة ماشي كل فكرة صحيحه وماشي كل احساس دليل. ابني راسك، تعلم تقول لا، راقب افكارك، بدل ما نقدرش بها كيفاش تقدر. الفكرة اللي كتكررها كل نهار تولي واقع. المرحلة الثالثه، انضباط. التحفيز كيجي ويمشي ولكن اللي كيبني هو الانضباط. تبني راسك يعني دير اللي خاصك ديرو حتى الا ما عندكش النفس، تحترم الوقت، تكون صارم مع راسك، رحيم مع غيرك. النجاح بلا انضباط وهم. حتى اصغر عادة، قراءة 10 دقائق، كتابة فكرة، تعلم حاجة جديدة، إلا داومت عليها غادي تغير عقلك كامل. المرحلة الرابعة، الفشل. الناس كيهربوا من الفشل ولكن الفشل هو المدرسة الحقيقية باش تبني راس. يعني ما تربطش راسك بالنجاح، تعلم من الطيحة الأولى وتعاود تنوض. الفشل ما كيعنيش أنك ضعيف، كان أنك جربتي، واللي ما كيجربش راه ميت واقف بحال فاجيو. المرحلة الخامسة، عزلة الوعي. باش تبني راسك خاصك شوية الصمت. ماشي كاع الناس غادي يفهموك وماشي كل الناس خاصهم يكونوا حياتك. العزلة ماشي وحده، العزلة هي تفكر، تقرا، تواجه راسك. الصمت كتسمع صوتك الحقيقي. المرحلة السادسة، المسؤولية. نهار تقول أنا مسؤول على حياتي، هاد النهار بديتي تبني راسك بصح. ما تلومش الظروف ولا الناس ولا الماضي. مسؤولية ثقيلة ولكن الطريقة الوحيدة للحرية. باش تبني راسك ماشي في نهار ولا في شهر ولكن القرار. قرر انك ما تعيش بعقل مستعار، ما تكونش نسخه مستعاره، ابني ذاتك بيديك. ودابا سول راسك: الا باقي كلشي كيف دابا، كي غادي تكون من بعد 5 سنين؟ جاوب ولا غادي يحدد شنو غادي دير من دابا.